نرجع ونقول النظر رسول صادق لا ينطق الا عن الحق. هسه شباب نجي للاكزامينشن اوف ريكورديا. دي كم مره نخليها. احنا زي شباب الريكورديا عندك انت ثلاث تقنيات بالسيستم اكزامينشن، اسكولتيشن، بالبيشن، بركيشن. بالكارديا هي تقنيه الاسكولتيشن هي تتعلمها. لان هذه السماعه الاستخدام القوي لها والمكثف هو بالكارديا اكزامينشن. بركيشن تسمع الدارنس والكيمبانيك والستوني دارنس تسمع بالرسباتري. بالابدومن بالبيشن حبيبي، بالبيشن اورجان الليفر سيلين ابنورمال ماسز. من التقنيه يا شباب كل سيستم راح تتعلم من عنده فالتقنيه. احنا هسه بالبريكارديا تعلمنا الاوسكولتيشن. اول شيء شباب انت تقسم البريكارديا من 4 مناطق رئيسيه، او ما يطلق عليها بالزد لاين، الزد لاين. سكند رايت سكند انتركوستال سبيس هذا ليفت سكند انتركوستال سبيس هذا pulmonary area. Third, fourth intercostal space, left to the sternum هذا tricuspid. Fifth intercostal space هذا apex lead or mitral area. هاي الزبدان مين الاتساق مالك حبيبي نحسبها بالابيكس ليد. شو المشكلة؟ ابيكس ليد ما بلاد مار حبيبي الى لاد مار. أول شيء شلون تحدث الفيفث انتركوستال سبيس؟ لازم اكو بوني مار حتى تحدد. عندنا شنو؟ سكند انتركوستال سبيس. هذا وين الملتقى مالته؟ بالسكندرانجر. حددنا السكند انتركوستال سبيس نحسب 2 3 4 5. بعد فد عمود من اغلب الاشخاص اللي كان كلش ذاته واضح او بارز من هنا خط التقاطع ما بين الفيفث انتركوستال سبيس وما بين الخط العمودي النازل من البنتيكلافيكولر. هذا هو النورمال ابيكس ليد. شنو فائده الابيكس ليد؟ يا اخي هي اقرب منطقه الهارت بها للتشيست وول. ليش نحصلها؟ واحنا مرات نقدر نشوفها بالفيزيبل ومرات بالبل. اذا نت فيزيبل نت بالبل واحنا حاطين مكان مضبوط. هسه تقول لي بالكلينيكال براكتس همت للضغط، قراءة الضغط عندنا تختلف عن القراءة اللي انت تحكيها. نعم انا اول ما اشوف البريست جواب بسبيس واحد ينزل، والبريست بالفيميال نفسه بالميال وبالفيميال بالنت بريجننت او نت ماريد يختلف عن الماريد. الحامله 5 مرات، السمين الضعيف نفسه. انت تريد بوني بروبلمز غير هالطريقه؟ لا. نعم احنا شوفت العين مالتنا ونشوف البريست نبى وينها بالفوق تكسر ينزل بسبيس واحد ونقول لا مو صحيح. انت خليت الضغط وخليت ايدك بهالمكان هذا وما لقيت الابيكس ليد بالضبط. شو تسوي؟ انزل سبيرو لاترال. لو لاترالي لو داون. ليش؟ لانه شفت النتيجه شنو؟ هارت فيلير. وهذا من ضمن اهم الكلينيكال ساينات الهارت فيلير. والله نزلت والمريض ثن مو بيش حتى يقول ما ولا عنده تشيست وول بروبلم. يعني مثلا عنده انفيزيما بالسبايكل، الانفيزيما اكسبانشن بالسبايكل سيستم يغطي على الاكسبيد كلها موجودات. شو اسوي؟ اروح عليهم نفس المكان اللي هاي اروح عليه ماكو نت بالبابل 30% او بيجو الاكسبيد نت بالبابل اسمان الهارت مالته بعيد نورمال فاريانت اكو فد ديفورميتي بودي ديفورميتي. بس يا اخوان ليش انا افقدها؟ هي بس بالذات لاين بدايتها من الابيكس ليد. اذا انا بالاسكولتيشن لازم اسوي شغلتين قبل ما ابدا الاسكولتيشن. الشغله الاولى لوكاليزيشن اوف الابيكس ليد. الشغله الثانيه انا الهارت ساوند عندي لابتوب او ما يسموها الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. الفيرست هو بدايه السيستول نتيجه كلوجر اوف مايترال اند ترايكاسبيد فالف. السكند هارت ساوند منين؟ كلوجر اوف ايورتا اند pulmonary. beginning of diastolic period. انا والله شلون احدد اللابتوب؟ يعني انا بخلي السماعه واسمع صدق اللابتوب، ما اسمع اللابتوب بالامانه يعني نفس الصوت. اذا شلون احدد هذا الفيرست هارت ساوند وهذا السكند هارت ساوند؟
هنا يجي شنو؟ استخدام البريفرال ارتريز فور لوكاليزيشن اوف فيرست هذا يجي عن كاروتيد والسماعه موجوده هنا. الصوت اللي يجي قبل النوبه هنا هذا S1. اذا هذا سيستول. الصوت اللي يجي بعد النوبه هذا دايستول يعني S2. والبريود ما بين S1 S2 هذا سيستوليك، ما بين S2 ل S1 هذا دايستوليك. اذا اي ميرمر او abnormal sound موجود انا اقدر اسوي له تايمينج بناء على تحديد الفيس هاند ساوند عن طريق سينكرونايزيشن السماعه هنا والايد موجوده هنا. كل سماعه شباب هي خاصيتين. بيها دايفرام وبيها الباب، يعني الحجاب والجرس الى فصلها. هاي الدايفرام كل الاكزامينشن يقدر يسويها، لانه شنو؟ الهاي بيس ساوند اقدر ادوخها بالدباجات السيستم اكزامينشن استخدمها بالابدومينال على مود ابدومينال برو اللي هو ابدومينال ساوند اللي هو الباول ساوند عن طريق هاي البيض. لا هذه اللوبش ساوند وانت عندك بالريكورد عندك بس تعرف زين شو الفرق هاي عن هاي، وهل ممكن هاي تعوضنا عن هاي او هاي تعوضنا عن هاي. جدا مهم. البيض حساس جدا، تريد بير سكين، مو بس بير سكين، يعني جلد عاري، يعني جلد ما مغطى باي شيء، ماكو شعرايه واحده، شعرايه واحده اللي مو موجوده تخليها تفقد الخصوصيه مالتها. زين هاي تعوضني عن هاي؟ نعم. البل كان بي change to diaphragm. The opposite is not true. شلون طبعا؟ لازم بيرسم شعرايه واحده معه. وشنو؟ مجرد سيلينج بس شوي تضغط زايد لا راحت الخصوصيه مالته صار دايفرام. دايفرام ممكن يتحول بل ابدا. دايفرام فور هاي بالساوند ما يتحول. البل كان بس شوي تضغط بيه زايد يتحول. وكل مطلوب عندك جاست سيلينج، يعني ما تخلي فتحه بينه وبين الجسم. هذا المطلوب عندك. تضغط زايد تحولها دايفرام. احنا ليش ما نريد؟ احنا نريد نكتشف بيها 3 abnormal sound lobes. S3 S4 ومن دايستوليك رامبلينج مال فوق مايترال ستينوسيس وكذا ثلاثه احنا مكتشفين بالمايترال اريا للجسم. اذا حتى نسوي اوفر اسكورتيشن نحتاج شغلتين determination of apex site والشغله الثانيه identification of اساس ساوند. استكتفنا هنا راح نفحص بيها بالدايفرام، يا اما بالدايفرام نفس المنطقه بعدين نعم بعدين نعم بعدين نعم بعدين او افحص بالدايفرام وبعدين ارجع مره ثانيه بالقلب. بس اب تو يو شنو تريد تسوي سوي، بس لازم قلب ولازم دايفرام، لانه اس 3 اس 4 بالدايستوليك ما تقدر تكتشفه بس بالقلب. فيقول لي والله اكتشفت من دايستوليك مرمى او مايترال ستينوسيس باستخدام الدايفرام، اقول لك لا حبيبي صعب، كلش صعب، لانه كلش سوفت هذا الساوند. احنا المفروض نضرب لكم سماعه وسماعه بها ساوندز، بس احنا لا ما حصلت هذه السماعه، راح اعطيك فشي. دكتور احنا حبينا الفيس الساوند بس انا بدي اسمع مرمى، شلون اقدر احدد هذا المرمى سيستوليك ودايستوليك؟ وشلون احدد الكوز مالته؟ اقول لك الخطوط. يعني جيت هنا سمعت الاسهم انت هنا عندنا وسمعت الصوت يجي بعد اسهم مرمى، اذا هذا المرمى شنو سيستوليك دايستوليك؟ اكسلنت سيستوليك. زين، اذا حددنا الثاني، حددنا وين موجود في الكاردياك سايكل سيستوليك دايستوليك. يجي الثانيه وين سمعت اكثر مره؟ يعني اقوى شيء. والله دكتور بالمايترال شنو عفوا ابيكس بيت. ابيكس شنو جواها؟ اذا يا مايترال ديزيز كوز سيستوليك مرمى. شخصنا ليش؟ حددنا التايمينج وحددنا اللوكيشن. زين. اجيت هنا تسمع مرمى، اول شيء سمعت سيستوليك مرمى، بس ماكسيمم اريا اوف انتنسيتي هنا بالسكند رايت انتركوستال سبيس، يعني يا منطقه هنا
ايوه. هنا زين وسيستوليك مارمر اذا شنو كوز؟ ايورتيك ستينوسيس. الحين كان هناك هيكون تفكر اذا شنو يحدد لي المرمر الكوز مال؟ يحدد التايمينج واللوكاليزيشن. شنو اللوكاليزيشن؟ which the area of high intensity الايورتيك تكبر الايورتيك والمايتر تكبر الابيك سبيد وهكذا البقيه. زين ممكن احنا في بعض الاحيان شوي نتوسع، اوكي احنا شخصنا وانت بديت غلط. شلون بديت غلط؟ انت قاعد تقول لي ماكسيم انا اقول لك يا بتر انت سمعته بالابيك سبيد وسيستوليك مره، شو تحط ببالك؟ قلت لي والله شنو؟ مايتر ستينوسيس. بس انتبه لي مرات نتوسع واحنا الاكزامينشن مالته كلاسيفيكيشن. انت خطا. يعني قلت لك سيستوليك مره، قلت لك ماكسيمم اريا اوف انتنسيتي بالابيك سبيد، انت المفروض شو تقول لي؟ ما انت اخطات. قلت لي مايتر ستينوسيس، لك خيارين، يا اما تتراجع بالخطا مالتك يا اما تكمل على الخطا مالتك. انا بالنسبه لي احسن لك اياها اثنين صح. شلون افضل؟ راح يصير لك السؤال التالي: What is the character or type of epic speed in patient with mitral stenosis? اوكي. راح يصير لك سؤال اخر: What is the first heart sound in the patient with mitral stenosis? هنا لا. اما اذا قلت لي سوفت فانت جبت لي السيستوليك سويته ماتر ستينوسيس، رجعت سوفت رجعت على الماتر لقيت. هاي خطا حبيبي كل خطا. بس لو استمريت على اللاود هو لاود راح يصير شنو؟ تابعي لابيك سبيد. زين لاود ما بضل الفيس على الصوت. فاذا فاهم الموضوع اسال الدكتور جاء هذا خطا، هو كمل على الخطا، كمل ايه؟ عرف انه ماتر ستينوسيس الابيك سبيد مالتك تابع، عرف ماتر ستينوسيس فيس هازام ازداد. اوكي شو المشكله؟ يقول احمد من يزعم المثاليه. انا المريض سمعته شباب انت ايش تسمع ابنهم الخطوه اللي وراها شنو راح يسوي؟ دزه فحص، شو دزه؟ ايكو كابينات واحده ما يقول انت بس اعرف لي اكو ابنورماليتي خلاص روح. زين انت اذا فاهم الابنورماليتي فاهمها كلها يعني فاهم الماتر ستينوسيس شنو الاسوشيشن، فاهم الايورتيك ستينوسيس شنو الاسوشيشن. يعني على سبيل المثال اقول لك سيستوليك مره موجود بين مكان، انت بدل ما تقول لي ايورتيك ستينوسيس تقول لي ايورتيك ريجيرج. اقول لك شنو توقع الرئات شنو البصر مالتي؟ تقول لي يا بطل نفس الباب، اقول لك صحيح من بدايته لنهايته لك صحيح. صح انت جاوبت خطا بس بقيه الخطا مالتك مستمر على نفس المنهاج. انت فاهم انه هذه متعلقات الايورتيك ريجيرج. بمعنى اذا جيت الباص وما لقيت باللابسون زين انت راح تفكر او انت خالي بالك لا تفس هالساعه وانت تقول هذا سيستوليك ماتر ستينوسيس ولا تسوى. انت راح تتراجع. مو هذا الفكره اللي اريدك بيها. مو كل ساعه مطفر لي من جنب من شيء لا شيء. ساعه تقول ماتر ستينوسيس تعطي انطباع تعطي ابدوماتي محسوبه على الماتر ريجيرج. انا اختاريت لك بس لو انت مكمل لو اقول لك والله شوف حصلي والله لا فيس هاسان تلقى لي انت ما تلقى لي انا لازم اتراجع. اقول هذا احتماليه مو هذا اللي ما اريدك تجاوبني انت واثق من نفسك ما واثق من نفسك وما فاحص قلبك. بالمناسبه انت مو طالب التشخيص ما عندي اي حتى هذا اليوم ماكو تشخيص اكو تكنيك زين اكو قابليه الفحص. وانا ايش قلت له؟ اعطيته درجتين فوق هذا قلت له من العباره مالتك كان ما حكيت زين وبونص ثاني قال لي يابا اسال بالبون عندك بين وما ايوه طريقه فحص كل شيء فرق. انت مو طبيب تشخيص لكن مطالب بتقنيه انت لازم تكون متعلمه منين تفحص نورمال تفحص شو عندك بالبيت باص تفحص شو عندك شلون تعرف الابنورماليتي. انا ما ادري شو راح اجيب لكم لان حتى انا محير اجيب لكم دميه ونجيب لك واحد من الشباب المتطوعين ونخليهم بس ايا يكن ايش قد ما فاحص انت وايش قد ما شايف ما راح نشوف اي مشكله. صعب ليش؟ لا دقائق اسمع استخدام الديافرام. نبدا اول شيء لازم انا بيسكي ادي نستخدم اليوم سكند
قاعدة القصة سبيس أحسب 5 هنا ندي كابيتال لاين هنا أي الاسمي كمان في مثلا أبدي بالدايفرام مايكل بايكاسبيد pulmonary aorta أرجع نفس الأماكن أستخدم الزر وضمن استخدم الشغال من داستونيك مرمرة وماتر سينوسيس S3 S4 وهذه بيجتني بالماتر اريا يعني بالاكس بي just sealing without firm pressure without blogs with bare skin without hair راح يجيك سؤال يقول له يا ابن مثلا حسب المثال يا بس مع السيستوليك مرمرة هنا شو يقول مصطفى؟ هل شفت؟ هنا لا هاي لا هاي المكان هذا الاسم ما هنا والله ستينوسيس هنا نفس الشيء هنا يختلف هنا ستينوسيس هنا ريجيرز والعكس بالدايستوليك هسه راح نشوف لازم نشوف السبيد First has sound, use of diaphragm, use of the Z line. لا تنسى الزد لاين لان الخمسه اذا ضبطوها خمسه البقيه كل سنه هي مستندة عليها مبنيه عليها. واضح؟ مصطفى كملت كذا لو كان ما في السبعه عشان امشي فيها ما امشي. شوف بالنسبه للتوتال اكزامينشن وسكوتيشن حتى لو قلنا سكوتيشن بدون تحديد الاكس بيت بدون تحديد فيرست هاسل ماشي ما راح تحدد المكان. لاني تو تكنيك لازم تكون جزء من موجوده هنا. واكو اجزاء اخرى مو بس الصوت السماء مو بس الصوت والداستر والمنزل والطريقه والفلسفه اكو امور متعلقه. احنا ما راح نمر القص يعني للتخمين لا احنا المنظومه متكامله. تعرف الابنورمالات تعرف كل متعلقات تعرف انا الاكس بي والايرتيك ستينوسيس ايش راح تكون تعرف الاكس بي بالماتر ستينوسيس ايش راح تكون تعرف الغرفه الراس بالايرتيك ستينوسيس ايش راح تكون تعرف الغرفه الراس بالايرتيك ايش راح تكون. بالمناسبه عندكم بالكتيب مالتكم بمربعات تقدر بيها المتعلقات. اذا ما فهمت المتعلقات ما راح تفهم. واضح شباب؟ الساعه ايش؟ 12:05 دقيقة واحدة 5 8 سحب 8 دقيقة واحدة بس مراجعة صغيرة. البرفان بالص خلي معلومات الشباب تاخذهم بالبيئة. طبعا تقدر اكو انا كاتب بيها شغلات بس شغلات احنا نسميها اثرائية. يعني لو لقيت ابنورمال ايش راح اسوي؟ لو لقيت البلس كذا ايش راح اسوي؟ لو لقيت الريجولار ايش راح اسوي؟ بس هني 6 هنا ثابتة روتين. زين ما نستسقيهم ناخذهم زين البرفان بالص بالنظر شنو فائدته؟ بسيط نبدي بالدرزانس ماكو وصلت ماكو بوريتيا ماكو فيبرو. زين معنى هاي المشكله منا من وين ما لقيت ابسط لازم زين هذا وين بياخذ من بيت الثيروسكليروسس المريض الديابيتس ميليتس المريض سمول. نيجي بالريكوردر اكزامينشن عندك شغلتين بالاسكوتيشن هي اهم تقنيه انت تفحص فيها الريكوردر. هذا المسمى سكوتيشن حدد لها الاكس بي لانه الزد اريا ما تبدي الا بس من الاكس بي هي اقرب مكان للارك ضد الجي اس حددناها نقدر نبلش بالزد لان زد حدد الفيصل ساوند شباب نقدر نحدد السيستم دايستوليك تحديد الفيصل ساوند مع بعده هو السيستوليك وما هو الدايستوليك راحت. كل مرض وكل بار ديزيز اكو اسوشيتد فيجن ارجوكم ضبطوها. شنو الاكس بي ابنورماليتي؟ شنو البريفرال بالس ابنورماليتي؟ وبالاخير من انا عندي مشكله بالفالفر اللي ما راح نحل لها المشكله بالاناتومي والفار لا بس فحص واحد اللي هو ايكو كارديوجرافي تصوير القلب او سونار القلب. في سؤال شباب؟